أهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة متجددة من برنامجكم المدى. حين يعم الهدوء والسكون وتنام الأنفس والعيون ربما نسمع صوت شخير يزعجنا حد الجنون، ولنكون عادلون ومنصفون ربما نحن بشخيرنا المزعجون ومن حولنا متوترون ومنزعجون، ولعله يتبادر إلى أذهاننا في بادئ الأمر سؤال هام: لماذا يوجد شاخرون بيننا وقت المنام وغيرهم ينامون بهدوء وسلام؟ فالشخير اختلف في تصنيفه، أهو عرض لمرض أم هو بحد ذاته مرض وله أكثر من عرض؟ الشخير يصيب ملايين الناس حول العالم ما بين ذكور وإناث على رغم تفاوت النسب بينهم، ولا شك أن الشخير يزعج المحيطين بالشخص النائم ولا أحد ينكر ذلك، إلا أن الطب الحديث أثبت أن الإزعاج وكذلك الخطورة تعود على الشخص الشاخر أولا، حيث يتعرض للعديد من المتاعب، وربما كان الشخير أحد أسباب المشاكل التي تلحق بالشخص من الناحية النفسية وأيضا الاجتماعية، وربما وصل الأمر إلى الحياة الزوجية إذا وصلت تلك المشكلة إلى مرحلة يتجاهل فيها الشاخر طلب الطرف الآخر لعلاج هذه المشكلة، وهذا من شأنه أن يوتر العلاقة بين الزوجين، وعندما يقع طلاق يلقى اللوم على الشخير. فهل من الممكن أن يؤثر الشخير سلبا على الحياة الزوجية؟ وهل ممكن أن تؤدي هذه المشكلة إلى انفصالهما؟ ولعله يتبادر الآن إلى أذهان البعض السؤال عن هذه المشكلة خلال فترة الخطوبة ربما يكون حلا، وهل توصل الطب الحديث إلى علاج أخير لحل مشكلة الشخير؟ يسعدنا أن يكون معنا في هذه الحلقة الدكتورة خولة صبحة، عضو هيئة التدريس بجامعة الملك سعود. أهلا بك دكتورة خولة. والدكتور أحمد خميس، استشاري اضطرابات النوم والأمراض الصدرية. أهلا بك دكتور أحمد. أهلا وسهلا. الشخير مشكلة صحية وأسبابه كثيرة، أجريت له أبحاث ودراسات كبيرة، فتوصل الطب إلى علاجه بوسائل عديدة وتقنيات جديدة. نشاهد هذا التقرير ثم نعود. احنا في الغرفة الثانية وهي غرفة المريض، وتحتوي على سرير مريح جدا، اقرب ما يكون للسرير اللي بينام عليه المريض في البيت. بيقضي الليلة ديت معانا في المستشفى، بينام من 6 إلى 8 ساعات. بيتم توصيله بمجموعة من الكابلات، 7 للمخ لدراسة كهرباء المخ، 2 لحركة العين، 1 لمرور الهواء، 2 لعضلة الفك، و1 ميكروفون للشخير، حزامين لحركة الصدر والبطن، وسنسور لوضع الجسم ودراسة الشخير أكتر في أي وضع على الجنب اليمين اليسار أو على ظهر المريض، وفيه كابلين متوصلين بقدم المريض لحركة الرجلين. كل هذه الكابلات والحساسات بتطلع من المريض وبتتوصل بكونكتور اللي هو بنسميه الهيد بوكس، متوصل بيه كل السلوك اللي خارجه من المريض، ثم الاوتبوت بتاعه بيعدي من خلال الجدار للغرفه الاولى اللي كنا فيها، اللي هي غرفه الكنترول اللي بنتابع عليها المونيتور، وبنشوف كل هذه الكابلات بترسم اشارات اللي منبعثه من المريض، وبيتم تسجيلها على المونيتور لتشخيص حاله المريض. دكتور أحمد، شاهدنا قبل قليل تقرير موجز عن موضوع الشخير، ربما المشكلة تكون أعمق من ذلك بكثير، لها جوانب اجتماعية، لها جوانب نفسية، خاصة إذا أدركنا أن موضوع الشخير يعتبر من مبررات الطلاق التي معترف بها في الدول الأوروبية. نريد منك تعريف موجز عن الشخير وأنواعه. بسم الله الرحمن الرحيم. الشخير هو عبارة عن الصوت اللي بينتج أثناء النوم. الشخير ممكن يكون بسيط سيمبل برايمري اللي هو الأولي، أو يكون سكندري أو تابع لعوامل لأسباب كثيرة. الشخير ده نتيجته بيكون نتيجة لمرور الهواء في المجاري الهوائية العلوية،
فبيحصل اصطدام بالهواء بمجرى الهواء، فبيحصل فيها فايبريشن، رعشات او ذبذبات. الذبذبات في جدار الهواء، في جدار الهواء، الاوعيه الهوائيه بتحصل فيها ذبذبات، هي اللي بتعمل معانا الشخير. طيب دكتور، ما هي نسبة المشخرون؟ يعني هل نقول مثلا هم النساء أكثر أم الرجال أم الأطفال؟ هو الشخير بيأثر النساء ولا الرجال، ولكن يمكن أكتر شوية في الرجال عن النساء. بالنسبة للمراحل العمرية المختلفة بيأثر في الأطفال، بنشوف أطفال بيشخروا، بنشوف متوسطين العمر، بنشوف كبار في السن بيشخروا، ولكن أسباب الشخير في كل مرحلة بتختلف عن الآخر. فمثلا في مرحلة الأطفال بيبقى 90% من الأطفال اللي بيشخروا بيكون سبب الشخير عندهم تضخم اللحمية واللوزتين، وبتتحسن جدا حالة الطفل بعد إجراء العملية. طب هل يوجد حل مؤقت يعني قبل العملية، حل آني في نفس وقت حدوث الشخير؟ هو حسب سبب الشخير. الشخير لو هو الأولي أو العرضي اللي احنا بنقول عليه نتيجة الإرهاق، وده بيبقى مشكلة اجتماعية أكتر منها مشكلة طبية، ده بيبقى نتيجة الإرهاق الشديد أثناء اليوم، ومع النوم بالليل بيحصل الارتخاء في العضلات، فبيحصل الشخير اللي موجود معانا ده. انما الشخير الجزء الثاني اللي هو الشخير المرضي نتيجة مشاكل صحية، وأشهرها السمنة وترسبات الدهون في منطقة الرقبة، فأثناء النوم بيحصل ارتخاء لعضلات الجسم كلها، من ضمنها عضلات اللي هي بتعمل سبورت أو دعامة للمجاري الهوائية العلوية، وبالتالي بيحصل ضيق في المجاري الهوائية، فبيحصل معانا الشخير. قبل ما نبدأ التدخل الجراحي ده بيبقى آخر حل خالص، ولكن في المراحل الأولى بنبدأ تعليمات عامة للمريض. نمرة واحد أهمها طبعا تظبيط وزن المريض، لأن دول بيعانوا من السمنة، والسمنة المفرطة نسبة كبيرة جدا. طيب دكتور أحمد، قبل أن ندخل في الحلول أود أسألك دكتورة خولة عن المشكلة النفسية التي تلحق بالطرف الآخر، هو الطرف الذي ينام بجانب الشخص المشخر. اوكي. يعني هو في اثار على الشخص اللي بيشارك الشخص سواء الغرفي او السرير، يعني هو بتنتج توترات نتيجه سماعه الصوت، او حسب ما هو بقدر اللي بيتضايق من الصوت. في ناس ممكن انه ما يقدر يناموا في ولو كان الصوت بسيط، ولو حتى الشخير العادي العابر ما يقدر يناموا بهاي الفتره. وفي ناس ممكن انه يتحملوا اكثر، او في بفتره النوم العميق ما عندهم مشكله. هلا بينتج عن هذه العارض او هذا الشخير انه بينتج مشكلات، ولا شك احنا ما بنقدر ننكر انه بينتج مشكلات، لكن بقدر ما الشخص الاخر بيتحمل. حتى الشخص اللي مشخر نفسه قد يخجل امام الشخص اللي بيشاركه من هاي الناحيه. لو قلنا مثلا انه ممكن ان يحدث مثلا حل هو انفصال مثلا الزوجين في غرفتين، هذا الامر قد لا يكون مقبول اجتماعيا في ثقافات اجتماعيه ولنقل سعوديه مثلا على وجه الخصوص. اوكي، يعني ممكن هذا نرجع للاسباب، ونرجع شو نوع الشخير، انه اذا له حل قد انه يتجاوزوا هاتنين مع بعض، لكن في النهايه لو كان مزمن وممكن صعب حله، او الفتره